السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم باش يباركنا في صحتنا، في عافيتنا، في بلادنا، في رزقنا، في كل شيء. واللي مريض ربي يشافيه، واللي عنده هم ربي يفتح عليه، واللي عنده حاجة في قلبه ربي يحققها له. واللي دخل المطبخ انا ويما ما ينسانيش بال like like like، فضلا ماشي امرا. اللي دخل جديد مرحبا به. بالمقادير على بركة الله. عندي هنا 5 حبات بيض moyennes، عندي هنا la vanille، وعندي هنا قرصة ملح، وعندي هنايا 130 غرام تاع سكر سمسم، وعندي هنايا 130 غرام تاع فرينه نديروها vanille. كي ديروها الشيكولا ديروا 100 غرام فرينه و30 غرام تاع كاكاو. وعندي هنايا خمارة نديرو 4 غرامات ولا نص تاع ال paquet هذايا. وعندي هذا ال moule ندير انا في هذا ال moule كيما تشوفوا فيها وليك. دوك نبداو الطريقة، نوريكم كيفاش ندير هذه la cake. نجيب الطبسي تاعنا، بسم الله. نبداو نكسرو البيض تاعنا، نكسروهم كي صفر كي البياض يعني complet. بسم الله. 3 نديرو 5 حبات، voilà. هذه la cake هذه تجي خفيفة بزاف، ونديروا لها قرصة ملح هكذا، هذا ما كان. ونديروا هذوك 100 غرام 130 غرام تاع سكر سمسم هكذا. دوك نطلعوهم حتى يضاعف الحجم ويولوا بيوضه. دوك نطلعوهم ومن بعد نوريكم، ما نطولش الفيديو ان شاء الله. شوفوا كيفاش ضعف الحجم تاعو، شوفوا ولاو بيوضه باش تكونوا على بالكم. دوك حنايا واش نديرو؟ حنديرو مغرفه تاع la vanille، نجوزوها هكا خير في الغربله هكا كيما كتشوفوا. ها هكا تشوفوا كيفاش، شوفوا هذايا voilà. ومن بعد هذيك نزيدو نديرو نص paquet تاع خميره، هذه الخماره voilà هكايا voilà كيما كتشوفوا هكايا. دوك نخلطوهم حنايا بالعقل كيما يقولوا. هي دوكا نديروهم هكا تشوفوا هكا. دوك نديرو الفرينة تاعنا تدريجيا ونديروها الفوق والتحت هكذا، الفوق والتحت هكايا هكذايا هكذايا. تخرج لكم هذه la cake هذه تخرج لكم بزاف خفيفة. واش نقول لكم، ديروا لها هكا باك الفوق والتحت حتى تكملوا الفرينة تاعكم. voilà هكذا كيما كتشوفوا هكذا، ديروها هكذا. voilà هذه تاع عيد الميلاد انا راح نديرها لبنتي ربي يحفظها ان شاء الله يا ربي. انا راح ندير لها ندعو بالخير، راح نديرها لها l'anniversaire تاعها اليوم. voilà انا نديرتها الصباح، دوك نخليها حتى العشية نديكوريها، ولا ان شاء الله نديرها لها غدوه ان شاء الله باش تشد مليح la crème هذيك، باش ما تكونش كيما نقولوا ماشي شاده روحها. voilà هكذايا كيما كتشوفوا. voilà كتشوفيها، شوفوا الله يبارك، شوفوا شحال خرجت خفيفة، شوفوها شوفوها الله يبارك، كتشوفوا فيها. دوك انايا نديرها في السنيوه، دوك نجيب السنيوه نديرها. voilà هاي ديك السنيوه، دوك نديروها في السنيوه. بسم الله يا ربي. انا دهنتها غير في les côtés سما، خاطرش في الوسط درت لها الكاغط فيها هذيك. voilà voilà كيما كتشوفوا. دوك انايا نخبطها هكا هكذا باش تنحي لها باك النفس. وانا درت الفرن 180 درجه وراني حنديرو 140 درجه، ونديرو في الوسط باش هكذايا باش تخرج لي طيب بالعقل السما. هيا ومن بعد كي طيب نوريها لكم. هاي ليك la génoise، هاي وجدت الاولى، دوك نزيدو ال deuxième ونوريها لكم. هاي ليك حبيباتي، شوفوا كيفاش خرجوا الله يبارك. شوفي شوفوا كيفاش خرجوا، شوفوهم شوفوهم شحال طريين، شوفوهم شوفوا شوفوهم حبيباتي. هذه la génoise la cake هذه، شوفي شحال مليحة. هذا هو الفيديو تاعنا تاع la génoise. على امان الله، مع السلامة.